جزائري ومغربي غادي ياكلوا احسن ايس كريم كاين هنا في ليون. اخويا ايوب، عمرك شتي ايس كريم noir اخويا؟ والله اخويا عمري شفت انا بحال هذا الايس كريم كاع. اقسم بالله وانتم شفتوا ايس كريم هكا؟ والله العظيم ما شفتوه. كنا كنتساراو انا والصديق ديالي مولا حتى كيبان لينا احسن ايس كريم كاين في فرنسا اللي ديما شادين عليه الناس الصف. ها هو ال magasin خاوتي، كيما راكم تشوفوا عنده plus de 140 goûts. Imagine، هذا اللي قلت لكم، هذا يطحن les fruits naturels ويزيد لهم الحليب، يصاوب بهم ايس كريم، الوحيد من بين الوحيدين في العالم اللي يخدم 100% bio. ها هي العلامة خي ايوب، العلامة 100% bio. حتى شوف تبارك الله، راه عندهم كاع الانواع، حتى اللي ما يطيحولكش في بالك عندهم ال pistache واللوز. وتخيل معايا حتى من الرمان عندهم. من بعد ما دخلنا كوموندينا. انا كومونديت sésame noir والرمان. وانا خديت pistache، deux boules ديال ال pistache، داك الشيء باينة ناضي كناضي. فين؟ في Vieux Lyon. عرفتي شكون لقينا اللي مكلفة هنايا؟ لقيتها مغربيه، والله الا مغربية خير، وعندهم داك الشيء غالبا يكون ناضي. ودابا غادي ندوزو لل test. اخويا ايوب، عمرك شتي ايس كريم noir اخويا؟ والله اخويا عمري شفت انا بحال هذا الايس كريم كاع. اقسم بالله وانتم شفتوا ايس كريم هكا؟ والله العظيم ما شفتوه. شنو فيه؟ Sésame noir هذا اخويا، قال لك كيطحنوا sésame noir وخرجوا منه ايس كريم 100% naturel. اخي هذا نجيك من الاخر، ما اشهار ما توزع هذا، هذا الجيلاتو هذا ياك؟ ايس كريم. الايس كريم هذا. الجيلاتو بالايطاليا. حنا طاليانيين. كيف كيف. شوف هاد الايس كريم هذا، دابا انا واخد ديال ال pistache، هو واخد sésame noir، انا واخد ديال ال pistache. Grenadine هنا درك نحكوا. شوف اخي ديال، راه بحال كناكل ال pistache مدقوق. سبحان الله. ومن الاخر هو nature 100% bio، certifié bio، ما كاينش، ما دايرينش فيه، ال flavors ديالو كاملين جايين من nature. من nature. انا بحال دابا بحال كناكل pistache مدقوق. يعني اللي عايش هنا في ليون ما تيستاش هذا الايس كريم غير ما كلا والو في حياته. كاين في غرونوبل عندهم، في واحد في la Suisse عندهم، في انسي وهنا في ليون. ولكن اخويا راه ما يمكنش، عند شي صراحة زوين بزاف انا. الصراحة صدمني هذا ال goût تاع الرمان ثاني. الشي دابا ملي كتكون كتاكل الايس كريم ديالك وحداك هاد ال vue هادي، واه وريهم ال vue كي دايرة اخويا، وريهم، كتبان، راه كيبان داكشي. انت راه من هنا اخويا نقول لك السلام. انت شافنا اصاحبي كنصوروا واحترمنا وكلاكسونا علينا، شوف هو قداش. ماشي اول واخر bon plan بارطاجيوها معكم، ولا ما ابونيتوش. غادي تضيع النص في عمرك. داكشي علاش خلي commentaire زوين، دير like وبارطاجي مع صاحبك ولا صاحبتك. نشوفكم في plan واحد اخر. هيا السلام.